قبل ما نبداو، السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. في هذا الفيديو غنجاوب على بزاف ديال الناس، بالخصوص الناس اللي هما دراوش وما بحالهمش. هاد الناس اللي غنجاوب في هاد الفيديو، حيت هما اللي تيسولوا بزاف على الدعم، تيسولوا على الدعم، امتى غادي يكون الدعم، امتى غادي تطلق هاد الحكومة الدعم، وامتى غادي يبداو الناس يستافدوا من الدعم. بزاف ديال الناس تيسولوا هاد السؤال، امتى غيشدوا الناس الفلوس، امتى غيعطيوهم الدعم. وغنجاوب لكم على هاد السؤال، وهاد الشيء اللي غنقول لكم بالحقيقة ماشي كذوب. الدعم اللي غتعطيه الحكومة دعم مباشر على شكل مال، على شكل فلوس، على شكل فلوس، الفلوس اللي غتعطي الحكومة للمواطنين ولا المساكين ولا المواطنين في صفة عامة، غتعطيهم كتعويضات عائلية. الدعم غادي يتعطى كتعويضات عائلية، وهذا الدعم غينطلق في الشهر 11، في الشهر 11 ولا 12 من هذا العام، الشهر 11 ولا 12 من هذا العام، الشهر 11 ولا 12 غينطلق الدعم بطريقة مباشرة على شكل تعويضات عائلية غيستافدوا منه الناس. غيستافدوا الناس اللي عندهم الدراري الصغار ولا تيقراو مازال، غيستافدوا من الدعم، وغيستافدوا ايضا حتى الناس اللي ما عندهمش الدراري تيقراو، حتى الناس اللي ما عندهم الدراري تيقراو غادي يستافدوا من هذا الدعم، كل واحد والهشاشة ديالو والفقر ديالو، حيت الناس غيستافدوا على حساب التنقيط ديالهم في المؤشر ديال السجل الاجتماعي الموحد. كل واحد غيستافد، ما غاديش يبقى حتى واحد ما مستافد، كلشي غيستافد حسب الدرجة ديالو وحسب الفقر ديالو، كل واحد غياخد حقه. وهذا ما قاله رئيس الحكومة عزيز أخنوش، هذا ما قالته هذه الحكومة، أن الدعم سينطلق أو غادي يبدأ في شهر 11 ولا 12 من هذه السنة، إن شاء الله غادي يبداو الناس يستافدوا كما قلت لكم، غيستافدوا من الدعم على شكل تعويضات عائلية. وهذا الدعم غادي يتلقاوه الناس وغادي يشدوه الدراوش، غادي يتلقاوه الناس كل شهر بشكل دوري ودائم، بشكل دوري ودائم، كل شهر غادي يشدوا الناس ديك البركة، كل شهر على شكل تعويضات عائلية، كل شهر غادي يشدوا الناس ديك الدعم، كل شهر غادي يشدوا ديك البركة في العطلة، في الصيف، في كل شيء، مهم على مدار السنة غادي يبداو الناس يشدوا ديك الدعم، غادي يشدوها دائما. وهذا الدعم غادي يدخل بالفرحة على الدراوش، حيت الدراوش تيستناوه، وهذا الدعم راه كاين، ماشي ما كاينش، راه كاين. وهذا الدعم راه ما داروش أخنوش، راه دارو الملك، دارو سيدنا الله ينصرو، هو اللي دار هذا الدعم، هو اللي قال في الخطاب ديالو خاص المواطنين المغاربة كاملين تكون عندهم الحماية الاجتماعية، كل شيء يعيش في كرامة، كل شيء يعيش في كرامة، اللي عنده يعيش واللي ما عندوش حتى هو يعيش في كرامة بحالو بحال الآخرين. هذا ما في هذا الفيديو، كنتمنى تبارطاجيوه وديروا واحد j'aime والاشتراك في القناة كتشجيع باش نحاول نجيب لكم ديما الجديد. وكنتمنى تقبلوا التعبير ديالي ولا اللغة ديالي، حيت.